مش مجرد ساعة، دي أول انطباع عنك، تفاصيل معمولة علشان تتحس، دقة في كل ثانية، وقوة باينة من أول نظرة. البس اللي يشبهك، اختار الفخامة، وخلي وقتك يتكلم عنك. علشان نعمل فيديو إعلان بشكل احترافي زي الفيديو اللي احنا شفناه ده، هنروح لأي أداة ذكاء اصطناعي. أنا هروح مثلا لتشات جي بي تي، هنرفع صورة المنتج اللي احنا عايزينها، هنصور المنتج اللي عندنا أي صورة بالموبايل عادي، تكون صورة شكلها كويس وواضحة واضح فيها التفاصيل، وهنرفعها لتشات جي بي تي أو أي أداة زي ما قلنا، وإنه لو عايزين تفصيل أو وصف دقيق للغاية للمنتج باللغة الإنجليزية لاستخدامه في توليد فيديوهات بالذكاء الاصطناعي. هيبدأ يطلع لنا الوصف بتاع المنتج بشكل دقيق. بعد ما يبعت لنا الوصف كامل، أنا هوريه دلوقتي كل التفاصيل اللي أنا هكتبها في البرومت علشان تكتب زيها. هقول لك كل كلمة وكل تفصيلة عشان تعرف تعمل زيها بالظبط، علشان ما تعملش حاجة مختلفة او حاجة غلط وفي الاخر تقول ان الشرح او الطريقة مش ظابطة معاك. علشان كده انا مرضتش اختصر الكلام ده وادي لك يعني النتيجة او اعمل حاجة جاهزة واقول لك اعمل كذا، لا انا بدي لك كل التفاصيل بكل حاجة علشان تعرف تعمل نتيجة مظبوطة ان شاء الله. هقول له عايز اعمل اعلان من 3 مشاهد، كل مشهد من 6 ل8 ثواني. اكتب 3 برومت للمشاهد دي، كل مشهد يكون فيه وصف للساعة اللي بعته بالتفصيل في كل مرة، علشان ما يكتبش في أول مشهد بس الوصف للساعة وبعدين يكتب مثلا نفس الساعة، أو يكتب حاجة مختصرة أو حاجة مختلفة، إن ال AI بتطلع منه الحاجات دي، لازم تاخد بالك من الكلام ده. واقول له يكون المشهد بطابع مصري حديث، هقول له طبعا الحاجات اللي انا عايزها، ده الاعلان اللي انا عايز اعمله، انما انت هتقول له التفاصيل اللي انت عايزها. لو عايزه في مكان معين، عايز شخصية معينة، كل الحاجات اللي انت عايزها بتكتبها بالتفصيل. هو كمان لو ما عندكش تصور بيساعدك ان انت تعمل كده. فانا اقول له عايز كمان مشهد يكون شخص لابس الساعة، مشهد تاني يكون فيه علبة للساعة، يعني تكون الساعة في علبة وتصوير من كل الزوايا، مشهد تالت يكون حد لابسها في ايده وايده الفقدية اللي ظاهرة في المشهد. لو حسيت ان انا المشاهد مش كاتبها صح او مش مرتبة، هقول له رتب المشاهد. وبرضه بعد ما اعمل الفيديوز هشوف انا الترتيب المناسب برضه من وجهة نظري. هيبدأ يكتب ال3 برومت لل3 مشاهد بكل التفاصيل اللي احنا قلنا عليها وبكل تفاصيل المنتج في كل مشهد، ولو عمل حاجة غير دي فاحنا نطلب منه ان هو يعدلها. طيب بعد ما يكتب المشاهد هنعمل ايه؟ هناخد المشاهد دي او البرومتس الجاهزة دي ونروح نعمل بيها فيديوز للإعلان او نعمل بيها المشاهد. تقول لي طيب ازاي اعمل فيديو بالذكاء الاصطناعي ومجاني؟ اقول لك انت لو متابعني كنت عرفت، تابعني دلوقتي عشان ما يفوتكش اي حاجة من الشروحات اللي بنزلها. هنروح على موقع جروك، هو اللي هنعمل منه فيديوهات الإعلان بتاع النهاردة. بعد ما نروح على الموقع ده هنختار من القائمة الجانبية اللي على الشمال دي كلمة ايميجين، هنحط في البار اللي تحت ده البرومت بتاعنا، وهنختار المقاس اللي احنا محتاجينه، وهندوس على السهم ده وهننتظر لحظات، أقل من دقيقة هيكون الفيديو جاهز معانا. ده أول فيديو طلع معانا، النتيجة زي ما انتم شايفين النتيجة ممتازة جدا. هنروح بقى علشان نعمل المشهدين التانيين بنفس الطريقة. وعلشان نعمل داونلود للفيديو اللي احنا عملناه او كل فيديو احنا بنعمله، هنضغط على العلامة بتاعة الداونلود دي ونحمل الفيديو على جهازنا. هنروح نجيب البرومت بتاع المشهد التاني، هنعمله بنفس الطريقة اللي عملنا بيها المشهد الأول. ده كده النتيجة اللي ظهرت لنا بعد ما عملنا المشهد التاني. برضه هنحمل الفيديو وهنروح نعمل المشهد التالت. كذلك هنروح نجيب البرومت بتاع المشهد التالت في نفس المكان برضه بنفس الطريقة، وهنعمل المشهد التالت. وده كده بعد ما خلص معانا المشهد التالت، هنروح على الخطوة اللي بعدها ان احنا ازاي نجمعهم بطريقة سهلة ونعمل لهم مونتاج بسيط ونعمل الفويس اوفر الاول علشان يبقى اعلان احترافي كامل معانا. بعد ما عملنا ال3 مشاهد هنعمل لهم فويس اوفر مناسب علشان يكون الاعلان متكامل وواقعي. طيب هنروح نعمل الفويس اوفر.
أول حاجة هنروح لتشات جي بي تي، هنقول له عايز فويس أوفر مناسب للفيديو ده. هما 3 مشاهد اللي عملناهم. المشهد الأول هيكون العلبة، التاني الإيد، التالت هيكون الشخص. ده مش الترتيب اللي هو عمله، ده الترتيب اللي أنا شفته مناسب بعد ما خلصت ال3 مشاهد. وكمان هقول لكم على ملاحظة، احنا هنا في نفس الشات اللي عملنا منه المشاهد مع تشات جي بي تي. يعني لو قلت له الكلام ده في شات جديد أكيد مش هيفهم الكلام. فلازم تكونوا واخدين بالكم من الموضوع ده. طيب بعد كده اقول له ال3 مشاهد على بعض، اشوف مدتهم، اقول له هم 18 ثانية. اقول له عايز يكون بلهجة مصرية وفي هوك قوي. كده عمل لنا ال3 مشاهد، كل مشهد ليه فويس اوفر. هنروح على موقع اسمه 11 لابس، طبعا معروف جدا وانا كنت شرحت هنا قبل كده في القناة. هنكتب 11 لابس ونروح على الموقع. هيفتح معانا واجهة الموقع. هندوس على تكست تو سبيتش دي ونحط الفويس معانا. تمام. هندوس على جنريت سبيتش. مش مجرد ساعة، دي أول انطباع عنك. ده كده الفويس الأول. مش مجرد ساعة، دي أول انطباع عنك. نقدر نغير المعلق من على اليمين. أنا هختار هنا معلق تاني. تمام، هجرب بيه. مش مجرد ساعة، دي أول انطباع عنك. حاسس لسه الصوت مش ظابط، هجرب واحد تاني. هنعمل دي برضو أول جنريت انطباع سبيتش. عنك. مش مجرد ساعة، دي أول انطباع عنك. أعتقد ده هيكون مناسب. هنعمل له داونلود من السهم ده. بعدين هناخد الفويس التاني نعمله بنفس الطريقة. وبعدين نحمله. هناخد برضو بعد كده الفويس التالت وهنعمله برضو بنفس الطريقة. طيب كده هنكون عملنا ال3 مشاهد وعملنا الفويس اوفر المناسب ليهم. هنروح بقى نعمل الفيديو كامل على بعض مونتاج. هنستخدم النهاردة في الشرح كاب كات. بعد ما نفتح كاب كات هنحمل الملفات اللي احنا عملناها اللي هو المشاهد والفويس اوفر. بعد كده هنبدأ نحطهم بالترتيب المناسب اللي احنا محتاجينه. بعدين هنحط انتقالات كده او ترانزيشنز بين المشاهد مناسبة، أكيد طبعا تكون سلسة كده ومناسبة مع الإعلان بتاعنا. وبعدين هنحط نص على الفيديو يكون مناسب. هنختار أهم الكلمات اللي في السكريبت أو الفويس ونكتبها على الشاشة بشكل واضح كده ومناسب. ونختار الخط طبعا، النوع والحجم والمكان. وبعد كده برضو نختار الستايل بتاع الخط. وبعدها نحط الخط في المكان المناسب ونختار له الانيميشن المناسب. وبعدين هنعمل منه كوبي، ندوس على Alt ونسحب بالماوس ونكتب الجملة اللي بعدها وهكذا. بعد ما نخلص النصوص هنعمل حفظ للفيديو. كده الفيديو هيكون جاهز معانا. ودي هتكون النتيجة النهائية نفس اللي شفتها في أول الفيديو. لو عجبك الفيديو واستفدت اعمل لايك على الفيديو وما تنساش تتابعني عشان يوصلك كل جديد.